العلاقة قبل الزواج فرق السماء. انت شوف المقياس، شوف ال example دا انطيك اياه. باعي السماء عن الارض. شلون ما تفكرينها فكري. الرجال قبل الزواج ماما مو مثلنا، احنا دراما، احنا النسوان نموت على الاكشن، نموت على الاكشن، روحنا بالاكشن. هم لا، الرجال وفري له ثلاث شغلات بالحياة الزوجية يحطك على راسه، واذا وفرتي له اياه وراح سوى المكسرات فحط رجل على رجل وخلى الله ينطيه اياه بنص القصه. شنو نادي ذني ثلاث شغلات؟ ترسي بطنه، ولا تقنقنين هواي وتكونين نكديه، وملي فراشه. ذن الثلاثة اذا سويتيه اياه انت ضمنتيه. ما يحبون المرة تسولف هواي، وكان كم مرة قلت لك الرياجيل مو مثل احنا، نموت على السوالف، احنا لك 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 لك، وقاعد اقول احنا.